تفعيلية، لأني قلما أقرأ تفعيلياتي. القصيدة بعنوان اشتقت إلى سفري. اشتقت إلى سفر من حال المقعد مرتحلا، أستودع رأسي نافذة، يتوارد منها نسل من أضغاث هوى، في صحو شرود متن هدير قطار. اشتقت إلى سفر بحقائب أملأها، قزحا من حلم أو شوق أو رجع حنين، خرقا شتى من أعذار، بخياط الشعر أرتقها أن تبلى طول مسار. اشتقت إلى سفر، اشتقت إلى سفر لا أستجلي كالسائح أمكنة، تترهل طلعتها تخلو من مسك غبار، جوعة ترتاد كبنتها والنشوى من كثر زوار. اشتقت إلى سفر لن أحدث منه لكم ذكرى، من أجل حكايات أخرى في موج خريف من أقدار. اشتقت إلى سفر فرا بالروح لها شغف، لا يبلى مسراها رصد كنان، تشدو من رشف رحيق أمان، لا تكدى ليل نهار. اشتقت إلى سفر كي أجري حمقي أشرعة، من نسج تداع حر أمخر وسع مدار. اشتقت إلى سفر أهدي في هبة عطر آنية، شردت من عشق ليس يقال. اشتقت إلى سفر لا أبقى لحنا يخفت من ذكرى، أو دمعا جف على خد بمجرد سدل ستار. لا أسمع فيها حشرجة الموتى، غيظا شكوى من عفس نعال، لا أسمع صرصرة من صمصرة تجرى في سوق نضال، أو شهقة والدة تكلى تبكي أشباه رجال. اشتقت إلى سفر لا أخشى خرقا في سفني، أو مهوى من سأة، أو أن ينقض جدار، فأروح وأخدو كالمغشي عليه صحا، أتعلى من أنقاض دمار. شكرا.